ما شنو لازم باش زوز عباد يحبوا بعضهم يتعاشروا؟ عزيزتي، اهم حاجة في العرس هو القدر. ماك تعرف الدوام ينقب الرخام، العشرة ماشي سهلة. راه ريت انا وبوك قداش نقدروا بعضنا ديما هكاك. عسلامة با. Salut. Salut. Ça va؟ بابا بنوتة؟ شنو واش تعمل؟ هانا نحكي. يا اخي بالحق كنت تقدر ياسر ما قبل. شنو كنت تقدرها؟ كنت تقدرها على شلغمها، كنت تخاف منها امك. انا كنت ناخذ حل مش مراة. تي مرة برك امك سمعتها الكلام وندمت، قلت لها ماكش راجل. اي عزيزتي، احنا ما هو قبل مش كيما بنات توا. صبية كانت ما تقدش، ما تمس حتى شيء. فهمت؟ تلقى شلغمها هي كتفو بهيم مقصوفه، فاكر كنت بالمقصوفه؟ اي شنو كانت بالمقصوفه، كانت عندها les pâtes امك، كانت تحل لنا بهم الكازوز، يحلوا السردينه. اي ما كانوش يحجموا شلغمهم جملة واحدة قبل. نساء كانوا فحوله. انا نتذكر نهار الخطوبة نتاع امك صار فينا. دخلت انا وامي باش نختاروا وقتها، امي ما تعرفهاش، دخلنا نلقاو نساء ورجال الكل بشلاغهم في دارهم. قعدنا ساعتين نلوجوا انا وامي نستناو، بعد امي قالت لي انا فيهم، قلت لها والله ما نعرف، هذيك هذاك اخوها خال، ما عرفتش. بعد في الاخر هكاك خذيت، قالت لي امي عايش ولدي خذ اللي يجي والدنيا راهو بالمكتوب والفايده في الهنا. والله بعد العرس عام قعدت يدي على قلبي، ما تفرهدت الا ما حبلت بيك، وقلت الحمد لله طلعت مش خالك. هم عزيزتي نموت عليهم، عرفت تاك اللي يحبوا يعرسوا؟ اي ربي خفف مكتوبهم. جا ربي تصور كان جات الدنيا بالعكس، الراجل يمشيو يخطبوه، هو يبدا قاعد في دارهم مسيكن يتحوشم ويتذوب ولا كيا، وتدخل المراة مع امها تتشوحر وعينيها مرشوقه فيه هكاك، وهو يبدا هبط راسه، وبعد بوه يغزر له يقول له ولدي اش قلت؟ يحشم، يمشي يجري لبيته يترميه على الفرش، يبدا يلعب بشلاغم وكي وعينه مزغلله بالدموع. ريت عليها الدنيا؟ والله c'est très mignon. C'est très mignon ميتي. اسمع هذه، اسمع هذه ايش قال؟ هذه قالت لك اريد رجلا يدفيني، هذا كل ما اتمناه. برا خذي réchaud بنت عمي. عزيزي tu n'as rien compris. خاطر المرأة d'une manière générale تحب هكا راجل يقول لها كلام حلو، كلام هكا يحسسها باللي هو يحبها، هكا تحس روحها en sécurité. تحب تحس روحك en sécurité؟ ركب alarme. رسمي قلت ما تفهمش. انا ما فهمتش. Hippopotame انا. شنو hippopotame؟ والله انا كيفاش خرج لي هذه كل ما تنرفز سامحني. ما فهمتهاش الحكاية هذه. المراة d'une manière générale كي تبدا تحب راجل تحبه هكا يقول لها حاجات تحسسها بالامان. امان؟ الامانة؟ حتى انت عمرك ما تقول كلام حلو، تقولي حاجة هكا تحسسني بالامان. الحرس الوطني. عزيزتي عزيزتي عجبتك مرتي؟ شو شو والله باش يبلوني هذوما نهار كامل يعملوا في التعداد ويحبوا يعرفوا قداش التوانسة. تي 10 ملايين نحن. كل مرة جاي واحد قال لك انا نحسب في التوانسة ونحب نعرفها مش يخدموا. بربي باش نخدموا نحن؟ عندنا مليون ونص مراة يخدموا des hôtesses، وعندنا 3000 ولا 4 ملايين ingénieurs هذوكم مساكن يستنوا في خدمة بطاله، وعندنا عاد الباقي كلهم بطاله في القهوة ما يخدموش ومهبطين statut je ne travaille pas merci mes parents mes sponsors. منهم ولد حومتي مهبطها merci mes parents mes sponsors je suis une princesse منجي لحول. ربي يدور علينا وانت عليه تفرج فيهم المتخلفين هذوما. شو تفرج في الناس العايشه، الامم الراقية. شنو هذوما؟ شنو يعني مغمضين هكاك؟ انت تفهم بال anglais عزيزي؟ ما نفهمش، اما نفهم اللي هو anglais. هذوما ظهر لي مازالوا ما قاموش منهم، شعب كامل. Japon هذيك. Japon تو مثلا قال لك في السبيطارات نتاعهم والكلينيكات ما يحطوش numéro 4، jamais تمشي في سبيطار ولا clinique تلقى numéro 4، ما يحطوش على البيت numéro 4، على خاطر numéro 4 صن نفسر لك، خاطر numéro 4 بالجابوني الكلمة تشبه شوية تقرب هكا شوية الكلمة تموت. Donc باش يحافظوا على نفسية المرضى نتاعهم، فهمت؟ ما يحطوش numéro 4. ريت قداش يحترموا نفسية المواطن نتاعهم، يخافوا عليه، مش كيما نحن تدخل دوب ما تدخل l'urgence تلقى مخطوبة قدامك انعاش، شوف عاش شوف لا. حاجة نظافة ولا عفافة. عزيزتي عملوا شوية شب في ضبابته هذا. تستس والناس يزنا اقعد الناس تريحة مفاسقة كسر كراهي. اقعد ترسي. انت ولا هي؟ انت عزيزي غالي. Je ne travaille pas, merci mes parents. Mes sponsors. انا كنت ماخو مراة مش في حل. انا مرة بركة امك سمعت الكلام قلت لها مش في حل، مش مراة. مش في حل. وعندنا 3000 مليون calculatrice تاع راسي ضربت باش عاود télécharger واحدة اخرى. بربي نحن 10 ملايين قداش التوانسة؟ عندنا. Tu me déconcentres. تعرف تعرف الجابون شو عاملين؟ شو عاملين؟ باش تفهم انت الفينة تاع العباد في خلينا نتكلم في السبيطارات. انا بوش هات بوش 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 بقدي بقدي بوش عمي بوسني نبوسك تلف.